المنتخب المغربي أقل من 20 سنة يفوز بلقب دوري كوتيف ويسلخ موريتانيا ب2-1 ويصدم كل المنتقدين والإعلام العربي والعالمي. ولكن قبل أن نبدأ، قم بالضغط على زر القلب وعمل إكسبلور لنرى كم عدد محبي منتخب المغرب. اليوم عندنا خبر يفرح جميع الجماهير المغربية بعدما تمكن المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة من التتويج بلقب بطولة كوتيف الدولية عقب انتصار مستحق على المنتخب الموريتاني بنتيجة 2-1 في مباراة كانت مليئة بالإثارة والتشويق حتى آخر الدقائق. خلينا نرجع للمباراة. المنتخب المغربي دخل المواجهة بعزيمة كبيرة من أجل إنهاء البطولة بأفضل طريقة ممكنة، خصوصا بعدما قدم مستويات ممتازة طوال المنافسة. من البداية كان واضح أن اللاعبين عندهم رغبة كبيرة في السيطرة على الكرة وصناعة الفرص، واعتمد الطاقم التقني على الضغط العالي واللعب الجماعي، وهو الأمر الذي صعب المهمة على المنتخب الموريتاني. ورغم قوة المنافس، المنتخب المغربي عرف كيف يفرض شخصيته داخل أرضية الملعب، وتحرك اللاعبون بثقة كبيرة سواء في الدفاع أو في وسط الميدان أو في الخط الأمامي. ومع مرور الوقت جاءت أولى الفرص الخطيرة، وبعدها تمكن أشبال الأطلس من تسجيل الهدف الأول، وهو هدف أعطى ثقة كبيرة للفريق وجعل اللاعبين يلعبون براحة أكبر. لكن المنتخب الموريتاني لم يستسلم وحاول العودة في النتيجة مستغلا بعض المساحات، ونجح في تسجيل هدف التعادل لتشتعل المباراة من جديد. هنا ظهر معدن اللاعبين المغاربة، حيث لم يتأثروا بالهدف بل واصلوا الضغط والبحث عن هدف الفوز. وبالفعل جاءت اللحظة الحاسمة عندما تمكن المنتخب المغربي من تسجيل الهدف الثاني بعد هجمة منظمة أظهرت الجودة الكبيرة التي يتمتع بها اللاعبون، لتنتهي المباراة بفوز المغرب بهدفين مقابل هدف واحد، ويتوج رسميا بطلا لدورة كوتيف الدولية. هذا التتويج لم يأتي من فراغ، بل هو نتيجة عمل كبير يقوم به الطاقم التقني واللاعبون داخل المعسكرات التدريبية. البطولة كانت فرصة مهمة لاكتساب الخبرة والاحتكاك بمنتخبات مختلفة، والمنتخب المغربي أثبت أنه يمتلك جيلا واعدا يمكنه تمثيل الكرة المغربية في المستقبل. ما لفت الانتباه في هذه الدورة هو الشخصية القوية التي لعب بها المنتخب المغربي. حتى في المباريات الصعبة كان الفريق يحافظ على هدوئه ويبحث دائما عن الفوز، وهو ما يعكس العقلية الاحترافية التي أصبحت تميز المنتخبات الوطنية في مختلف الفئات السنية. كما أن هذا اللقب يعتبر رسالة قوية لباقي المنتخبات بأن المغرب لم يعد يعتمد فقط على المنتخب الأول، بل أصبح يشتغل على جميع الفئات العمرية من أجل تكوين لاعبين قادرين على حمل القميص الوطني في المستقبل. الشيء الجميل أيضا هو أن عددا من اللاعبين قدموا مستويات رائعة وأثبتوا أنهم يملكون إمكانيات كبيرة، وربما سنراهم قريبا مع أنديتهم في البطولات الاحترافية أو حتى مع المنتخب الأول إذا واصلوا التطور بنفس النسق. هذا الإنجاز يؤكد مرة أخرى أن الاستثمار في التكوين بدأ يعطي ثماره، وأن الأكاديميات المغربية أصبحت تنتج مواهب قادرة على المنافسة أمام أفضل المنتخبات. واليوم الجماهير المغربية عندها الحق تفتخر بهذا الجيل، لأن قدم بطولة كبيرة واستحق التتويج عن جدارة واستحقاق. لكن في المقابل هذا اللقب لا يعني أن المهمة انتهت، بل هو مجرد بداية. التحدي الحقيقي سيكون هو الحفاظ على هذا المستوى ومواصلة العمل حتى يكون هؤلاء اللاعبون جاهزين للاستحقاقات الرسمية المقبلة سواء على المستوى القاري أو العالمي. ومن المؤكد أن هذا التتويج سيرفع معنويات اللاعبين ويمنحهم ثقة أكبر، لأن الفوز بالألقاب في هذه السن يساعد كثيرا على بناء شخصية اللاعب ويجعله قادرا على التعامل مع ضغط المباريات الكبيرة مستقبلا. الجماهير المغربية بدورها تفاعلت بشكل كبير مع هذا الإنجاز، وعبرت عبر مواقع التواصل الاجتماعي عن سعادتها الكبيرة.
مؤكدة أن الكرة المغربية تعيش فترة مميزة بفضل النتائج الإيجابية التي تحققها مختلف المنتخبات الوطنية. وفي الأخير نبارك لمنتخب المغرب لأقل من 20 سنة هذا اللقب المستحق، ونشكر جميع اللاعبين والطاقم التقني والإداري على المجهودات الكبيرة التي بذلوها طوال البطولة. نتمنى أن يكون هذا الإنجاز بداية لسلسلة جديدة من النجاحات، وأن نرى هذا الجيل يتألق مستقبلا مع المنتخب الأول ويحقق إنجازات أكبر. والآن جاء دوركم، شاركونا آراءكم في التعليقات. هل تعتقدون أن هذا الجيل قادر على تكرار إنجازات المنتخب الأول في السنوات المقبلة؟ ومن هو اللاعب الذي لفت انتباهكم أكثر خلال البطولة؟ إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو جديد ديما المغرب. Came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came, country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, ain't something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. That's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, running like this, nobody. Can't go slow, I gotta hit that body. I'm the top, for the top, I can't never take a break. Yeah, I'm hot, and you not, that's why all my records bang. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came, country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, ain't something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, why they mad at a man like me? I went too crazy. Better take that knee and kiss my ring, cause I be royalty. Everywhere I go, my scene, and they be hating. That's such a lame thing, yeah, y'all be lame teams. I could never ever go outside like that. Yeah, my people got my back, and I know that that's a fact. So I won't worry about a thing, I'm gonna keep on burning track. Do you get what I mean? I got faith in my dream. Oh, it's been a long, hard road, gotta go home. Yeah, yeah. Cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came, country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, ain't something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping.